Hello، عسلامة، شنو حوالكم؟ شو عاملين؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. Yes، غايبة عليكم ملي رجعت من الجزائر وانا غايبة، لا ستوريات لا لايفات لا فعاليات، لا هزيتكم معايا لا وريتكم وجهي. مريضة tout simplement، مرضت مرضى يمكن من اقوى المرضات اللي مرضتهم في حياتي. تعب رجع عليا، تبديل طقس. En fait كيفاش هو في Alger كانت الطقس ياسر سخون، طلعت في الطيارة لقيتها سخونة، نحيت ال doudoune نتاعي. وقت اللي هبطت، هبطت بلاش doudoune، نلقى الطقس في تونس ياسر بارد وامطار وريح ورعد، حالة اخرى جملة. Donc هبطت ضربني الهواء، رجعت ال doudoune نتاعي، طلعت في la voiture اللي جاتني المات. المشكل اللي كل ما نقول اللي انا ارتحت وبديت نرتاح، عندي خدمة لازمني نمشي نكملها، عندي تصوير، عندي برشا حاجات. Donc باش نحاول نبارتاجي معاكم اي تصوير صورته، نبارتاجي معاكم خدمتي. Tout simplement نحب خدمتي ونموت عليها، donc لازمني نمشي لها حتى وانا باش نموت مريضه، لازمني نمشي نعمل من ضعف قوة ونخدم معناها tout simplement. باهي، شنو باش نقول لكم اخر؟ تعرفوني انا نحبكم. اليوم قمت spécialement لبست حجابي، قلت خليني نجي نطلع عليكم. والله عندي شوية قضيات باش نقضيهم وطبيعتي خارجه معناها، قلت خليني نجي نطلع عليكم، نسلم عليكم ومن بعد نمشي. Voilà، هذا هو. قاعدة نهبط لكم في فازات، قاعدة نهبط لكم في reels، just stay tuned. قريبا جدا جدا عندي لكم حاجة باش تقولوا لي نورس هذه انت وقتاش وكيفاش خممت في الحاجة هذه. قريبا.